هذا الفيديو عن حشرة السكيدة اللي طلعت فجأة في مورغان تاون ويست فيرجينيا، تحديدا يوم الأحد 29/5/2016. كنا طالعين ذاك اليوم وسمعنا صوت حسيس قوي بين الأشجار مغطي كل مناطق مورغان تاون. بعد ما استفسرت عن هذا الصوت قالوا لي هذه حشرة السكيدة اللي تظهر كل 17 سنة. أخذني الفضول وبحثت وطلعت لكم هذا الفيديو وترجمته، وشاهدوا معاي خلق الله العظيم. وإليكم قصة السكيدة. إنهم في حالة انتظار لمدة 17 سنة تحت الشجر وتحت الأقدام. في ليلة من ليالي الربيع الدافئة ينتهي الانتظار. سبحان الله، بعد غياب طويل مدفونة تحت الأرض تبتدي في الليل تطلع وبأعداد هائلة. إلى أين؟ تابعوا. ليلة بعد ليلة تخرج هذه الحشرة بمجاميع هائلة بالملايين في ظاهرة من أعظم ظواهر الطبيعة. السكيدة حشرة مسالمة، لا تلدغ ولا تعض، إنما دفاعها الوحيد إنها تتسلق وبأعداد كبيرة فقط. سبحان الله، أعطاها القدرة لتتسلق أعالي الأشجار لتتخذ مكانا آمنا حتى تتحول لتضع نهاية ل17 عاما في الأسابيع القادمة. عملية التحول بالنسبة لحشرة السكيدة جدا عملية مرهقة ومتعبة، لذلك تتخذ من الأيام التالية بعض الراحة والنقاهة حتى تتصلب وتقوى. بعدها تبدأ ذكور حشرات السكيدة بإطلاق أصوات حادة عالية بدءا بموسم التكاثر. تعتبر هذه الأصوات من أقوى وأعلى أصوات الطبيعة. تستمر ذروة فترة تكاثر لحشرة السكيدة من 3 إلى 4 أسابيع، وقد لا تنجح جميعها في هذه العملية، ويرجع ذلك إلى عدة أسباب. إما أنها لا زالت عالقة في قشرتها عند التحول، أو تعرضها للافتراس، أو أن هناك تشوه في خلقتها. تبدأ أنثى السكيدة بثقب جذوع الشجر لوضع بيضاتها وبأعداد كبيرة، بهذا تكون قد أنجزت مهمتها وحياتها بذلك اكتملت. بعد انتهاء حشرة السكيدة من عملية وضع البيض تبدأ أعدادها بالتناقص، فكما بدأت منذ 6 أسابيع ماضية تفنى وتموت مثل السرعة التي ظهرت بها. بعد أشهر لن يتبقى من حشرة السكيدة سوى قشورها وهياكلها الفانية. قد يفنى الراشدين من حشرة السكيدة، ولكن في أغصان الشجر لا زال هناك بيض هذه الحشرة على وشك أن يفقس. ويفقس بيض حشرات السكيدة وتظهر اليرقات الصغيرة التي تكون بحجم حبة العيش أو الرز. تبدأ اليرقات بالزحف من أعالي جذع الشجر والأغصان، وتترك نفسها تسقط في الغابة. الخطر ليس ببعيد عن تلك اليرقات في الغابة، فتلجأ إلى أن تدفن نفسها تحت الأرض بعيدا عن الحشرة، لتظهر مرة أخرى بعد 17 سنة لتعيد نفس عجلة الحياة، تتكاثر وتموت وتترك جيل آخر. هذه الحشرة وحدة من عظيم خلقه، سبحان الله رب العالمين.